السلام عليكم البنات، نبداو نهارنا بالصلاة السلام على رسول الله. اليوم جبت لكم les éclairs بالزيت مقارمشين وفرغانين، اروحوا نديروهم مع بعضنا القهوة تاع العشية. نبداو حبيباتي الوصفة على بركة الله. نجيبوا 125 حليب و125 ماء و100 زيت، 100 مليلتر زيت. كيما راكم تشوفوا نخلطوهم مع بعضهم، نديروا رشه تاع الملح ونديروا سكر vanillé ثاني نلوحوه. ما عنديش سكر vanillé ندير مغرفه تاع سكر، انا درت زوج اكياس، ونحطوهم على النار حبيباتي. كما راكم تشوفوا سخنوهم كما راكم هكذا تشوفوا، ونجيبوا الفارينه، هما يتجانسوا المكونات مع بعضهم حتى نبدا يفيض. نجيب الفارينه نتاعنا 200 غرام، كلش بالميزان ها لهنا، ونبداو نخلطوا على نار قليله حتى يتجانسوا المكونات هكذا وطيب لنا كما راكم تشوفوا. ها واحد ربع ساعة وحنايا على النار قليله. نحطوهم هكذا بتجي هكذا، نفتحوها باش تبرد la pâte هذه تاعنا تاع les éclairs ولا les choux، كل واحد كيفاش يسميهم. ونروحو نديرو la crème pâtissière تاعنا، نديرو زوج كيسان تاع حليب حتى الاطرا حبيباتي. كون تسيبو ديرو اطرا طول، خاطرش زدنا درنا اطرا 3 ملاعق نشا، واللي راح دير مكونات قل دير نص اطرا، زوج ساشيات سكر vanillé، ونخلطوهم كما راكم تشوفوا، والسكر ثاني واحد 3 ملاعق حبيباتي، ونحطوهم يطيبوا، ونديروا لها بيضة كذلك. نحطوهم حبيباتي انا النار طيبها السكر لهنا زوج 3 حبيباتي الا درتو اطرا، ونزيدو البيضة تاعنا، نخلطوهم مليح مع بعضهم، بعد نحطوهم على النار حتى نها شوف كيفاش تولي، ونحطوهم بجيه تبرد. la crème pâtissière تاعنا درت لها شوية زبدة ولا زيت واش عندكم لهنا. بعد ما بردت لنا la pâte les éclairs تاعنا، نبداو نديرو البيض بالوحدة. درت البيضة الاولى هكذا ونخلطو، ونزيدو البيضة الثانية. هنا انا بدلت ال récipient، كانت الاخرى صغيرة هكذا، ونزيد البيضة الثانية مع بعضهم كذلك، خلطوا مليح. ادات لي لهنا حتى 4 بيضات، حسب البيضات حبيباتي والحجم تاعهم، تقدر حتى ل5. شوفوا نتوما والبيض تاعكم، لا صغيرة وتهز حتى ل5، كي عادوا كبار داتنا 4. شوفوا كيفاه القوام تاعها. نجيبوا لهنا ال poche à douille تاعنا، نعمروها ب la pâte تاعنا ونديروهم في ها شوفوا نعمرو باش تجينا طريقه سهلة. هنايا شوفوا كيفاه راهم قوامها هايل البنات، مو هذاك الخفيف مو ثقيل، هذاك جاو هايلين حبيباتي هكذا كما راكم تشوفوا. ومن بعد نجيبوا البلاطو تاعنا، نديروا له ال papier cuisson ونبداو نديروه. لهنا راهي بنتي لا راهي دير ساعة ساعة، قلت لكم نمد لبناتي يديروا هذه التحليات. ها جبت البلاطو، نديروا papier cuisson ونحطو كما راكم هكذا تشوفوا هكذا. هذوك اللي يندرونا منا ديروا شوية ما في صباعكم وهبطوا لهذا اللي ها هذو القمقومات، هبطوهم بشوية ماء. تحبوا ثاني ديروهم مالحين حبيباتي هكذا وتعمروهم بالمايونيز ولا الفورميج هذاك اللي نطلعوه كي ال mayonnaise la crème، نتوما واش حبيتو حبيباتي. حنا درناهم حلوين هكذا. قبل ما ندخلوهم للكوشه نرشوهم بشوية sucre glacé. جاو البنات منفخين فرغانين، ما نحكي لكمش على القرمشه، نقول لهم خير من المشريين حبيباتي. يعني شوفوا كيفاه جاو طلعوا، شوفوا كيفاه جاو هايلين حبوباتي. ها شوفوا دوك نحل نفتح لكم الحبة وتشوفوهم كيفاه جاو فرغانين. ها جاو روعه حبيباتي، جربوهم حبيباتي وما تندموش. خاصة كاش قهوة هكذا، كاش حفلة، توجدوهم وحدكم في الدار خير من نروحو تشري ولا. ها شوفوا هكذا نديرو la crème pâtissière تاعنا ونسكرو ليهم، ونروحو نذوبو هنا الشيكولا ونخلطو معاها لهنا pâte à yaourt ثاني شيكولا، نخلطوهم مليح كي نذوبو الشيكولا تاعنا. وهكذا كانت الوصفة حبيباتي، ودم ونخليكم حبيباتي ودمتم في رعاية الله وحفظه، وانتظروني في فيديوهات اخرى خفاف ظراف كما عودتكم.